انت انت فارس بيطلع مني. لا هذا انت. والله فارس بيطلع مني. والله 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 فارس بيطلع مني بس خلاص. وهذا اللي بتمك الطعج هذا شو دينه؟ الطعج هذا ماليش اسنان. ليش هيك مطعوج بصير كيف؟ مين هذا قلبي اللي على الكاميرا؟ هذا جد ثم مطعوج. يعني بده يبكي، بده ايش؟ بده يبكي، بس بده ريحوه ريحوه، بده يبكي. عمر ولا ابو فارس هذا؟ ها؟ عمر ولا ابو فارس؟ ابو فارس. ابو فارس الالماني؟ الالماني. shit. فارس الالماني، فارس الالماني. قول له كلمة طيب، خليه يحل عنه. شو احكي له بالله عليك؟ خليه يروح، مش عاجبني منظر. قول له كلمة. بدي اقول المانيا للكبار، المانيا ايه؟ الكبار، الكبار الواصل، فارس كبير واصل. كبير واصل؟ كبير واصل فارس. واصل وين؟ يا الله ما اشنعك يا عمر. مش صابت شكلك ليش؟ يعني مبين عليك اشي غلط، شو هاد؟ اعوذ بالله، جد شكله تغير، استغفر الله العظيم. انا عبيط. من عبيط. من عبيط. طب شيله. بإيدي اشيله يعني بدي. كيف شو بتقول له عشان يروح بصراحة؟ أقول له بدي اطلع من عندك، بدي اطلع من عندك بنبسط. بنبسط. بكفي.